اللهم اجعل الدنيا في أيدينا نملكها ولا تملكنا ولا تجعلها في قلوبنا. أيوة الغنم بتاعي بس ما يملكش قلبي، لأن العبد الصالح لا يملك ولا يملك، لا في حاجة تملكنا ولا احنا لينا حاجة هنا، لا في حاجة تملكنا ولا احنا ولا احنا لينا حاجة هنا. وتبلغ بالرضوان أبلغ غاية، وبالسخط إحباط لعهدك والورد. وفي البر سر السر فافهم إشارتي، وفي البخل تقطع ما يفاض من المد. أنت بالبخل تقطع عوائد الله سبحانه وتعالى لك. الله يكون وعدك بنوازل خير وفضل وبركة، وبالبخل تقطع ما يفاض من المد.